Happy birthday حبيبي. يا جماعة أنا حابب أقول شيء عن جد أنا حاسه. أنا انولدت من لما تعرفت على هالإنسانة هي. شو بدي أحلى من هيك ست وحياة. شو عم تعمل بحالك يا كرم؟ ركتك قدام جوزي؟ شو رأيك تيجي تعيشي معي؟ خايفة إنك تخاف، في كتير ناس هيك. المغامرات بدهم قلب قوي. دير بالك عليها. هي روحي، لأنه هذا الشيء اللي صار معنا لك شيء؟ بلا عانيلي، كان حلو وقطع. حبيبتك؟ فيك تقلي لها كم وحدة بتقولها؟ ولا مفكرني إنه بدي ضلني عايشة ناطرتك وعم مرق لك قصصك؟ لا وسام أول رجال بتخون مرته، ولا أنت أول رجال بيخون مرته. ما بقيتي هيك وغيرتي برجلك وفجأة لقيتك عم ترقصي. جد أنت شخصية غريبة يعني، بس بصراحة من دون فلسفة كلك على بعضك قالب سكر. بعرف القصص بالصدفة؟ هذا ما بيعني أبداً إني أقبل إنك تكملي علي. أنا الأسود، أنا الأسود، أنا الأسود. أنا بحبك وبحبها، بحبك وبحبها، لا بدي بيتي يخرب ولا بدي إياكي أنت تخربي، ولا قادر أترك بهداك المطرح. قلت لوين رايحين؟ لا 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 لا، ما كان هيك السؤال، لا.